السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت في المنزل وأصابك سعال مزعج لا يهدأ وخصوصا في الليل، فهذه خطوات طبيعية بسيطة مدعومة علميا لتخفيف السعال. أول شيء ممكن تستخدم ملعقة عسل، وهو أسرع وأقوى خيار طبيعي وممتاز خصوصا للسعال الليلي. ثاني شيء استنشاق بخار الماء الدافئ من 5 ل10 دقائق يساعد على تهدئة المجرى التنفسي ويخفف التهيج. ثالث شيء شرب سوائل دافئة مثل الزنجبيل أو الليمون بالعسل، يرطب ويخفف التهيج ويقلل الالتهاب. طبعا يفضل رفع الرأس أثناء النوم، بقلل ارتجاع الحموضة وتجمع الإفرازات مما يخفف السعال. وشكرا.